يلا يريد اكل عراقي، ان شاء الله الفاظ. في دولمة، خرا، اي شيء. لا، بدون الفاظ هسه، بدون الفاظ. شباب جوعانين والله. مقلوبة مقلوبة مقلوبة. والله جوعانين. طين تشرب دجاج. هيك هسه هيك تكون مرق احمر، باميه باميه وخبز خبز ولحم. لا لا. فتح فتح. يوم السبت انتم لا حد عندكم. السبت، انا قل له هسه، قل السبت. عندكم عازمين. ام العصاعيص. يا بدي تولي. بس لحظة. محمد. البث. محمد. مال الولد. محمد خشبه، انت وهبت كنا نسولف بيكم، ردنا نجي نسلم عليكم بس قالوا خاف يعني نضايقكم. اذا تقدرون تعالوا بغرفتنا، قاعدين انا وسلمى ومسره وساره، كلنا احنا. ما تشرب دجاج بويه. شوف شوف، هذا مزعل، جاء مزعل، ها مزعل، شو تريد؟ اريد تشرب دجاج ابو فاضل. جاء، ها. اريد مقلوبة. والله. انا ما طفي. شوف. هذه تستحي من الكاميرا بس شعرها طالع curly، ترى curly مو عم ها. لو هي قاعد. احب امي واحب ابويا واحب العراق واسلم ولاد عمي فرحانين واخوتي فرحانين. شباب، ما بيكم احد خير دلينا على احد ببيروت. حجي، انت مو عايش هنا؟ ماكو مطعم هسه فتح؟ والله خابرنا خان بغداد، قال ماكو يعني. يعني بس خان بغداد؟ غيره. غيره. لازم اخابر الوالده تسوي لنا، الوالده مو موجوده بالعراق. جا شوكت اخوي. الله اكبر. اخوي، انت سديتها سده بوجهي، حتى خليتني ما اتخيل. والله حتى انا مشتري اكل عراقي، صار لي شهر ما ماكل اكل عراقي. فكر. مو باكر ما عندي. والله العظيم. فكر وين اروح اطبخ؟ يعني شنو؟ نوب التعليقات كلها شيخ محشي. مطبخ كامل. حل في دار الملك نادي الملوك. وتجينا دولمة. الله مكانك ما اسمعش صوتك دمعك شغاله في زنبلك. يلا انوار، اله اله هو. نام، ما عندكم تصوير. استاذ ميثم حبيبي، والله مشتاقي لك، مكانك فارغ، شنو شو وقت تجي؟ مشتاقي لك يا قلبي. بينا الملك. نادي الملوك من فيكم مشترك افضل مكانك. مو انت تسوي بيها. ما اسمعش، انت شوف على الكاميرا علي ليش؟ بنت برعايتي. طيب رحمة. احكي احكي سوزان. اريد اعبر عن مشاعري. ايه. انا مره صار لي شهر ونص. والله حتى اندومي مشتهين، والله حتى اندومي مشتهين. اريد اي شيء غير الكبسه. مقلوبة مقلوبة، دولمة، قوزي، تشريب، هذني كلهن هسه اذا يجن ما يبقى منهن ولا تمنايه. تمن باقي له. لا لا. اريد باقي. حبيبي استاذ ميثم، يوصل يا عمري، وننتظرك ننتظرك يا روح، مشتاقي لك. غيم حبيبي، مشتاق لك يا عمرو، شلونك؟ الدوه الغالي، امور الدوه، مشتاق لك يا حبيبي، واسف اللي ما جاي اقرا تعليقه لان ملتي ويا اصدقائي والتعليقات هواي، فنعتذر. انور انور، دا اكتب لك، جاوبني. ما ها سوزان حبيبتي، نورت البث يا قلبي. الدولمة طيبة، اي والله. انور انور، ايش بيش انت طفلة؟ انور انور، ايش بيش؟ يلا طلع من البث، طلعي. يا منو؟ هاي بنية اسمها سوزان، والله تستحي. اريد تشريب. يمي. وينك استاذ نبيل دخل البث. هدوء. شنو هدوء يعني؟ هدوء. شلونكم؟ شو اخباركم؟ والله احنا ناكل ارقى اكل، والمنتج ما مقصر ويانا، بالحسين الشهيد، بس احنا متعافين. صار هدوء. والحسين هاي من العفة الزايد، الاكل الزايد وشي، والحمد لله والشكر. ان شاء الله ان شاء الله قريبا راح تشوفون اصلا انا اشياء. سمنت، تدري؟ انا شفت البث مالته كلها صارت سوزان صالح. شلون؟ تدرون إن وان شاء الله انتظروا. تونا رجعنا من انتظروا. بغداد. انتظروا اشياء حلوه القناه اليوتيوب، بس ما نعرف شنو هي لحد الان، واحنا مرتاحين، وانا اصلا حتى نسيت اهلي من قد ما المنتج طيب. يقول لي انا دخلت، استاذ ميثم يقول له اي انا اشهد. شوف، طبعا كلنا مرتاحين والله، والله من عيون استاذ انور واستاذ محمد وست ليش استاذ سوزان. نبيل؟ ليش استاذ نبيل؟ احكي وياه. ليش استاذ نبيل؟ انا اناشد درب. جاي يقرون، والله جاي يقرون، استاذ جاي يقرون هو ومحمد. شوف، والله جاي يقرون استاذ. يعني سد البث لا اجي ابثكم من ما يلا مع السلامة شباب، قطع النت.